كتعتقدوا الاخوان النهار اللي خرجت من رئاسة الحكومة كنت عارف باللي غادي يجيني معاش استثنائي؟ والله ما خرجت من رئاسة الحكومة، بقيت عايش بداك البركة اللي كانت كتجي، وهذاك داك التقاعد ديال البرلمان الى حدود شهر 9 17 تسالاو الفلوس، تسالاو. قلت للمراة ديالي غتصبري معايا 3 شهور، لقيت شي خدمة هو هذاك، ما لقيتش الخدمة ديك الساعات غنكون مضطر نمشي نطلب هذاك سميتو ديالي. سيدنا بلغوا الخبار، ما غنقول لكمش التفاصيل. جاو لعندي باش ندير طلب، ما قبلتش ندير طلب. جاو لعندي باش نوقع، ما قبلتش باش نوقع. صوت لي قال لي ما توقع ما دير طلب، انت ماشي ديال الطليب. ودار هو داك الشيء اللي بغى يدير، الله يجزيه بخير.